بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أخواتي في قناتكم شيوات ووصفات طبيعية مع سناء. اليوم إن شاء الله غادي نعطيكم وصفة فعالة لعلاج السعال أو البرد، مضمونة بإذن الله. هذه الوصفة هذه ممكن يستعملوها حتى الأطفال والحوامل لاحتوائها على مواد طبيعية. مكونات هذه الوصفة هي بصلة الحمراء واللفت والعسل. اللفت ممكن تستعملوا اي نوع متوفر عندكم، كاين هذا ابيض وكاين هذا البنفسجي وكاين واحد النوع اصفر ممكن حتى هو تستعملوه. اللفت مزيل للسعال وملين للصدر، والاخصائيين في التغذيه كينصحونا نتناولوه بكثره في فصل الشتاء لانه كيحتوي على مواد غذائيه قيمه في معالجه الربو والسعال المصحوب بالبلغم. اما البصله فهي كتساعد على علاج البرد، السعال وامراض الجهاز التنفسي. والعسل راه معروف عنه انه علاج طبيعي وشفاء لكل داء. ندوزو باش نحضروا الوصفه. اول حاجه غادي ناخذ اللفت والبصله، غادي نحكوهم في الحكاكه الرقيقه وغادي نتلاقى معكم هنا. من بعد ما حكيت اللفت في الحكاكه الرقيقه والبصله وعندي هنا العسل، غادي ندمجوا مع بعضياتهم. غادي ناخذ البصله نزيدها على اللفت وكذلك العسل، وغادي نخلط الكل مع بعضياتهم. هذا هو الخليط ديالي. من بعد ما خلطته كيولي على هذا الشكل هذا، كما لاحظتوا كيطلق واحد الماء بحال هكا. بالنسبه للاطفال غادي ناخذوا غير هذا الماء، غادي نعطيوه ليهم، يعني غادي نعطيوهم ملعقه صغيره بعد الفطور، وملعقه بعد الغداء، وملعقه بعد العشاء مده 3 ايام، لانهم ما غاديش يبغيو ياكلوا لنا اللفت والبصله. بالنسبه للكبار ناخذوا الملعقه كامله بحال هكا، ناخذوها يعني باللفت ديالها وبالبصله ديالها وبالعسل ديالها في الصباح وفي الغداء وفي المساء مده 3 ايام ان شاء الله. هاد الوصفه هذه ما يمكنناش نحتفظوا بها اكثر من يوم، لانها كتحتوي على البصله، والبصله بسرعه كتاكسد. غادي نحاولوا ناخذوا غير الكميه اللي تكفينا في الفطور وفي الغداء وفي العشاء. تنتمنى ان هذه الوصفه تجربوها لانها فعلا فعاله للزكام. الى عجبكم فيديو اليوم ديروا لايك وشاركوا معايا في القناه باش يوصلكم جديد الوصفات. شكرا لكم والى اللقاء في وصفه اخرى ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.